سلام. هاني لحقتني العلبة، حبيت نشارك معكم مشتريات للعناية بالبشرة. كمنديتهم ومازال ما شفتوش كاين داخل، حبيت نشارك معكم ونفكر كيف شريت شوية من كلش باسكو شريت من ايف روشي، وانا هاد لا مارك مازال ما نساي ماكياج تاعها ولا بارفان تاعها، بصح مازال ما سايتش كاع كوسميتيك يسمى. نجرب وبعد مده ان شاء الله راني نرجع لكم الخبر اذا يستاهلوا ولا لا. الوغ هاد حاجه شريت هذايا غسول للوجه شويه، غسول ينحي يغسل الوجه، ينحي الماء، يحيد المكياج كلش. عندي هذا مرطب للوجه، كما راكم عارفين لازم تستعملوا المرطب مور ما تغسلوا وجهكم، سينو يبقى ناشف كامل ويولوا التشققات وكتعرفوا التجاعيد هذا نورمالمون يشد 48 ساعة وهو يرطب في الوجه، يسمى نسايوه ونشوفه. هي محال 48 ساعة باسكو الوجه ينغسل منه. هذا مرطب، هذا مرطب لليد على ما اظن، بالارغون ولا روز. هذا ثاني كيف هذا الزيت مرطب، زيت للحمام ثاني كيف بالارغان ولا روز. هذا زعما سبيسيال حمام، زعما حمام يسمى. شريت زعما هذا كيف وهذا ثاني معاه. هذا بان دو دوش، هذا تاع ديري به لي بان ثاني كيف ارغان ولا روز. يسمى نسيهم ونشوفوا اذا كاينين هنا ريحتها. هذا ريحته زين شابه. هذا كيف مرة دولاني نستعمل فيهم، يسمى راني نكتشف معاكم كيف المنتوجات هذوما. راح نمشي نحلي هذا ما حليتوش، يسمى مشت ما ريحتها، مشت والو. هذا ما فيهش ريحه تاع كاش عطر ولا، بصح ريحته ما بيها والو. صح كي يكون يرطب مليح ويكون مليح البشره يسمى كي نسايه. وان شاء الله هنرجع لكم الخبر. واش عندي ثاني؟ هذا حبيت نسايه. هذا بالشربون، هذا بس ينقي المسامات نورمالمون مليح لي بوين نوار، وان شاء الله يكون مليح ليهم باسكو كتعرفوا المشاكل تاع لي بوين نوار. يسمى نسايه ان شاء الله بربي ونرجعكم بالخبر. صافا ريحته شابه، ماشي دونيه. هذو لي زيشانتيون اللي بعثوهم وي الامو. هذا بارفان وهذا كيف بارفان، لي زيشانتيون تاع لي بارفان. واش كاين ثاني؟ هذا غوماج، هذا بتاع المشماش
يسمى هذا مرطب للوجه. وهذا هذا شامبو للشعر، شو يقولوا، ضد القشرة. كنت عارفه الصيف ساعات كي نغسل الشعر كل وقت هذاك القشرة تتكون في الشعر، خاطش الاخر تنشف. يسمى قلت نسايه بالك نشوفوا. هذا بارفان، هذا نعرفه خاطر شريتو هديه ليما، عجبني بزاف عليها تاع الصيف طول، واسمه فلاور بارتي. هذا ريحته شابه، انا عجبني هذا، اما حبيت نديه ليا هذا خضراء الصيف يحب الروايح اللي خفيف. هذا ريحته زين شابه. هذا وقيله هذا هدية تاع إيف روشي، كنت نسيتها باسكو كي تفوتوا 35 اورو عندكم هدايا تخيروا بيناتهم. دونك هذا قيله هديه باسكو مش فيت راح كومونديتو. شوفوا ريحته كيفاش دايره، ريحه الياسمين، ريحته شابه، ريحه الياسمين، انا نحب الياسمين. ريحته شابه، جامي سايتو مليح. هذا شيتهم لي بوشوار للاظافر، زعما باش ديري الفيرني تاعك تحبي تزوقي زعما كابلي موتيف. قلت نساي كي تجي هكا خريجه ولا عرس ولا كاش مناسبه هكا. هذا الصك تاع هذوما ثلاثه جمعهم زعما صاك هكا كي زعما كي ديري هديه كاش واحد تجي شابه كي تمديها في صاك كيما هذوما. هذا صاك زعما تاع الصيف، كانوا دايرينهم سعر رخيص، كانوا دايرين ناقص 50%، ناقص 50 70. على قلت علاش لا نبروفيتي نكوموندي نشوف اذا عندهم شي صوالح كيما تاع كوسميتيك. نقولكم جامي ما سايت عندهم كوسميتيك، سما حبيت نساي نشوف اذا ملاح ولا، باسكو هي ماركه ابروش مليحه جينيرال. وهذا الصاك بعدك نصوره لكم بصراحه مليح، يبان شباب كبير هكا خريجه تاع الصيف. كنت عارفوا دوزان تاع الوليدات حطوا فيها، بعد ما يقولوا عندنا الوليدات ما نقولوش نخموا على روحنا، نخموا غير على دوزانهم. يسمى هذا مكان، وان شاء الله نتستي هذوما الاخرين. سورتو انا حبيت على جال هذا سمحوا لي انايا خربت كلش، على جال هذا حبيت هذايا. يسمى ان شاء الله نتستيه وان شاء الله يكون مليح ونشوفه. ماشيتش المكياج باسكو في الصيف انا ما نمكياج بزاف، كنت عارفو السخانه والاخر غير هكا زعما روجاليف ولا العينين، سينو ما عنديش بزاف مع في الصيف مع المكياج. يسمى حبيت نشري فريمون كوسميتيك بالعنايه بالبشره خير. يسمى ان شاء الله نتيستي ونرجع لكم الخبر، وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. واذا عجبتكم ما تنسوش تشتركوا معايا
تشرفوني في القناه وتشتركوا معايا وديروا لايك باش نعرف اذا عجبتكم الفيديو، اذا تحبوا من هذا الجور تاع الفيديوهات ان شاء الله، ونشارك معكم ان شاء الله كي يكون عندي جديد ولا كاش حاجه يعني نشاركها معكم. شكرا على المتابعه وتبقوا على خير.